السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي في هذه الحصة الجديدة من حصص قناة كونتا ماروك 2020. من بعد ما تطرقنا في الحصص السابقة لمراحل تأسيس الشركة ذات المسؤولية المحدودة، وفي الفيديو الأخير اللي تطرقت فيه المراحل ديال وضع ملف تأسيس الشركة لدى المركز الجهوي للاستثمار، وبينت بالطريقة اللي سهلة باش تأسسوا الشركة ديالكم وتحطوا الدوسي في المركز الجهوي للاستثمار وتاخدوا الجواب. كنعاود نذكر بأنه الجواب ديال المركز الجهوي للاستثمار فيما يخص زعما ملي كتحطوا الدوسي امتى كترجعوا تاخدوه في حدود واحد 10 ايام 15 يوم كترجعوا باش كتاخدوا الدوسي. يمكن ما شرتش ليها في الحصه الماضيه. اليوم قررت ندخل شويه في الحياه اليوميه ديال الشركات من الناحيه القانونيه. كيف ما ذكرنا سابقا ان الشركات ذات المسؤوليه المحدوده اللي معروفة على أساس الصاغ كيكون التأسيس ديالها كيف ما شرحنا سابقا، ولكن هذه الشركة هذه معرضة لبعض التغييرات. التغييرات تقدر تطال الاسم ديال الشركة أو لو سياج سوسيال ديالها، المقر الرئيسي ديالها، أو لوبجي ديالها اللي تنشأت على قبالو، أو تغيير في المسيرين ولا في المساهمين. دونك هاد الامور هادي ممكن في الحياه ديال الشركه ممكن نطيحوا في هاد المواقف هادو. دونك كنستناو واحد شويه الاجتهاد باش نحاولوا ان شاء الله نشوفوا الامور كيفاش كتحول، كيفاش كدوز الامور. شخصيا كنت لقيت واحد الاشكال في خصوص الشركات اللي كتبغي تحول المقر ديالها من مدينه لمدينه اخرى. بالنسبه اللي كتبغي تحول المقر ديالها من نفس اللي كتبقى تحول المقر ولكن كتبقى في نفس المدينه، كنظن بان الاجراءات كتكون شبه بحال هذه اللي غنطرقوا ليها ان شاء الله في هذه الحصه ديال اليوم، غير هي كتختلف من ناحيه السجل التجاري. هنا فين غيكون الاختلاف. ان شاء الله نبداو الحصه ديال اليوم ان شاء الله، وغادي تشوفوا الطريقه اللي سهله ماشي معقده بزاف، غير هي ما كيكونش بزاف ديال الناس كيوقع لهم كيطيحوش في هذه الحاله. كيكون غالبا كيكون تحويل المقر كيكون في نفس المدينه. دونك ان شاء الله اليوم غنطرقوا تحويل المقر من مدينه لمدينه اخرى. بحال مثلا نقولوا تحويل المقر من هذا المثال اللي غنهضروا عليه ان شاء الله، تحويل المقر من مدينه الدار البيضاء لمدينه المحمديه. دونك الوقت اللي كيتصل بك مثلا هذا المساهم ولا المسير ديال الشركه وكيطلب منك على اساس انك انت محاسب انك تقوم باجراءات ديال تحويل مقر الشركه، اول حاجه كتبدا بها ان شاء الله هي تحرير واحد المحضر ديال الجمع العام الاستثنائي، دونك بي في ديال لاسومبلي جينيرال اكستراوردينير. دونك هذا المحضر هو اللي كيسمح للشركه انها تحول المقر ديالها سواء من مدينه لمدينه ولا في نفس المدينه. دونك اول حاجه كيتم كما قلنا التحرير ديالها هو هذا المحضر. هذا المحضر غنوريكم واحد المثال ديالو ان شاء الله. اللي بغاه يتواصل معايا ان شاء الله نقدر نصيفطو ليه، يتواصل معايا في الميل ان شاء الله نصيفطو ليه. لا بغا ليكزامبل ما كاينش مشكل. دونك نوريكم المحضر ديال الجمع العام الاستثنائي اللي كيكون اول مرحله في هاد الحاله ديال التحويل ديال المقر، وان شاء الله نتم معكم المساطر الاخرى. دونك اول حاجه كما قلنا التحرير ديال المحضر. غادي نوريكم هنا واحد الاكزامبل ديال المحضر اللي كنت ديجا صوبتو اللي هو هذا. فوالا PV transfert siège plus extension d'objet. هنا هاد السيد هذا كنطلب ليا بغض النظر على الترانسفير طلب لي حتى الاكستنسيون ديال لوبجي. هادي غنطرقوا لها ان شاء الله في الحصص الجايه. دونك البي في هو هذا كيف ما كتشوفوا. البي في ها هو هذا هو الموديل ديال البي في. دونك كيكون فيه لونتيت ديال الشركه، وها هي بروسي فيربال دو لاسومبلي جينيرال اكستراوردينير.
دونك دو 21 مثلا هذا 21 أكتوبر 2019. دونك هاد الأمور كتكون في جميع البي في يكون هاد التقديم هذا يكون فيه المساهمين اللي كنقولوا بأنه ديبوزي سيغ لو بيرو لي بيس سويفونت لي ستاتيو دي ديفير دوكيومون. دونك l'assemblée est appelée à délibérer sur l'ordre du jour suivant. دونك هنا كنقولوا هاهي transfert في l'objet ديال البي في كديروا transfert du siège social de la société à responsabilité limitée dénommée. دونك هذا هو اللي كيكون. ثاني حاجه الاكستونسيون قلنا هذه سنطرقوا لها من بعد. ثاني حاجه اللي كتكون مهمه هي لا موديفيكاسيون ديال لي زارتيكل. هنا كنشير بان مادام انك انت قررتي انك تحول المقر ديال الشركه دونك اوتوماتيكيا خاصك تموديفي ولا تغير الارتيكل اللي كيشير للمقر. هنا في هذه الحاله عندنا هو الارتيكل 2. دونك كنقولوا كنبداو في المحضر ديال تحويل المقر كيكونوا فيه لي ريزوليسيون هما قرارات. دونك اول حاجه كنقولوا بان لاسومبلي جينيرال ديسي دو ترانسفيري لو سياج سوسيال دو سوسيتي كذا على لادريس سويفونت كذا. دونك كيف ما كتشوفوا الشركه كانت في كازا هي غادي تمشي للمحمديه. فوالا دونك هذه كنقول بان لا ريزوليسيون تاع ادوبتي à l'unanimité. Donc, comme قلنا, comme conséquence de la résolution qui précède, l'article 4 des statuts se trouve modifié comme suit. Donc, l'article 4 هو اللي كيتعلق le siège social. Donc, voilà, كنعاودو le même article غير هو كنحولو كنديرو la nouvelle adresse كنديروه هنايا. كنقول عاوتاني cette résolution est adoptée à l'unanimité. Donc, هذا ديال l'objet مغاديش نهضر عليكم عليه. فوالا هنا كنقولوا في السانكيام ريزوليسيون ولا نتوما بالنسبه لكم اللي درتو غير لي ترونسفير غتكون لا تخوازيام ريزوليسيون من بعد القرار الاول اللي هو التحويل. القرار الثاني هو تغيير ديال الارتيكل اللي كيهضر على المقر. دونك التروازيام ريزوليسيون غتكون هي لو بوفوار. علاش كنديروا هذا الارتيكل بالضبط؟ كنقولوا بان لاسومبلي ديسيد دو دوني تو بوفوار au porteur d'un original d'une copie ou d'un extrait des présents pour accomplir toutes les formalités précises par la loi. هذيك ملي كنديروا هاد الارتيكل هذا كنتيحوا للمحاسب ولا اي شخص كيقوم بهاد المسطره ديال التحويل انه يكون عنده واحد البوفوار ولا كيف ما كنقولوا واحد البروكوراسيون توكيل باش يقوم بالاجراءات. باش انت او نيفو ديال دار الضريبه ملي كتبدا تقوم بهاد الاجراءات ما كتلقاش اشكال. يعني دار الضريبه كيعرفوا انك كيتعامل معك انت راه السيد اللي ليغاليزا هاد لي ستاتيو هادي راه خول لك هاد الامر، خول لك انك تقوم بالاجراءات. دونك صافي كنقولوا في الاخر plus rien n'étant à l'ordre du jour, la séance est levée à 20h. Donc كيسينيو لي زاسوسيي. دونك il faut كنصوبوا هاد المحضر هذا نورمالمون خاصك تصوبوا في واحد 6 ولا 7 ديال النسخ وليغاليزيو كاع لي زاسوسيي ليغاليزيوه. دونك il faut كنكملوا هاد البي في هذا المحضر. كندوزو للطاب الثاني. الطاب الثاني كنشوفوا هاد المقر فين مشى، فين غيتحول. كيف ما كنا كنرجعوا للحاله ديالنا حنا ان غيتحول من مدينه لمدينه. دونك كتقول انه تحول من مدينه لمدينه دونك اوتوماتيكمون اترافير واحد كونطرا الباب ولا واحد عقد الكراء. هنا كنشير لواحد الحاجه مهمه اللي تقدر تكون غايبه على المسامع ديالكم، وانه لو ترانسفير دون سياج d'une domiciliation à une autre domiciliation n'est pas accepté. Donc تحويل ديال المقر ديال الشركه من توطين لتوطين ما كيتقبلوش لا اداره الضرائب لا المحكمه التجاريه. دونك اي واحد بغى يدير تحويل ديال المقر ديال الشركه ديالو خصو يكون من عقد كراء الى عقد كراء ولا من توطين لعقد كراء. دونك ما يمكنش يكون من توطين لتوطين. دونك هاد الامور نسماو نكونوا حسبنا فيها، يعني ما كاينش توطين لتوطين، توطين اوتوماتيكمون لعقد كراء. دونك ملي درت هاد البي في هذا كنمشي ندير لا ريداكسيون ديال عقد الكراء. عقد كراء دونك اوتوماتيكمون ملي كندير عقد ديال الكراء كنديرو بين صاحب الملك اللي هو اللي كيصوب الكونطرا مع الشركه كتكون ممثله في المسير ديالها. دونك اوتوماتيكمون ملي كندير عقد الكراء بين الشركه اللي ممثله في المسير ديالها مع صاحب المقر الجديد
كنديرها بطبيعة الحال كما قلنا ديما في 5 ولا 5 ولا 6 نسخ، وكتم المصادقة على الإمضاء ديالها. هنا غنمشي عاوتاني لنقطة أخرى مهمة، هو أنه قبل ما ديرو كونطخا دبي بينكم نتوما كمسيرين في الشركة وبين الشخص اللي غيكتالي لكم، لازم واحد الحاجة اللي تردوا عليها البال بزاف واللي كتخلق مشاكل كثيرة، وأنكم قبل ما تصاوبوا الكونطرا طلبوا من صاحب المحل اللي غادي تكتاريوه أنه يعطيكم يمدكم واحد النسخة ديال شهادة الملكية. علاش كنقول هاد النسخة ديال شهادة الملكية؟ نسخة من شهادة الملكية كتثبت بأن داك المقر لهداك السيد، في ملكية هداك السيد. إدارة الضرائب مؤخرا ولاو كيطلبوا من الناس اللي كيديروا عقد كراء سواء بين شخصين عاديين ولا بين شركة وشخص عادي، أنهم من الوقت اللي كيحطوا لي دوسي التسجيل في إدارة الضرائب كيطلبوا منهم شهادة الملكية بالنسبة للملك، باش كيشهد بأنه داك السيد، باش إدارة الضرائب كتشهد بأن داك السيد اللي كتارى المحل هو هذيك في الملكية ديالو. يعني نتوما قبل ما تليغاليزيو ولا تصادقوا على الامضاء ديال داك عقد كراء، تاكدوا بان السيد اللي غيليغاليزي معكم ولا غيسيني معكم هو المالك الاصلي للملك. من ناحيه هذه، من ناحيه، ومن ناحيه ثانيه بعض المرات كتكون شي ملكيه مملوكه بزاف ديال الملاك، يعني فيها ورثه مثلا، يعني هذوك الورثه خصهم يكونوا دايرين بروكيراسيون الواحد من هذوك الكاملين، واحد فيهم هو اللي كينوب عليهم. هذيك الوكاله خصها تكون عندك نسخه منها، ضروري هاد الامور هذه واحد ياخذها بعين الاعتبار. دونك كيف ما قلنا غيكون عندنا محضر مصوب في 5 ولا 6 نسخ، غيكون عندنا عقد كراء حتى هو في 5 و 6 نسخ. ديك الساعه كنبداو المرحله الاولى. المرحله الاولى اشنا هي؟ المرحله الاولى هي مرحله التسجيل ديال البي في. قبل ما نديرو التسجيل ديال البي في كنعتذر، قبل ما نديرو التسجيل ديال البي في عندنا امكانيه اننا نصوبو لي ستاتي روفوندو. ستاتي روفوندو هو هذا، غنوري لكم المثال ديالو، راه هو بحال لي ستاتي كيف ما كيدارو عاديين. داك هو هذا ستاتي روفوندو، هو ستاتي عادي ديال الشركه كيف ما كيكون، غير هو كندير لي شونجمون اللي عندي لو سياج. دونك اوتوماتيكمون ها هو درتو في محمديه، كنمشي لهنايا انتم غادي تشوفوا ها هو لو سياج محمديه. دونك هنا في هذه الحاله عندنا غير التحويل ديال المقر. دونك اوتوماتيكمون في لو سياج كنصوب نفس القانون الاساسي اللي كان عندي في الاول، كنغير فيه غير لو سياج وكنحطو وكان كان ليغاليزي حتى هوايا، وكندير منه 5 ولا 6 نسخ كنوجدو. دونك اوتوماتيكمون كيولي عندي البي في زائد حق الكراء زائد لي ستاتيو روفوندي ولا لي ستاتيو ميزاجور. دونك اوتوماتيكمون كنوجد هادو، كنمشي للمرحله الاولى كما قلنا هي التسجيل ديال هاد الامور هذه كامله. دونك باش ندوز للتسجيل ديال هاد الامور كامله كنمشي لاداره الضرائب. اداره الضرائب دابا في اول حاله كنمشي لاداره الضرائب اللي تابع لها المقر القديم. كنهضر مثلا الا قلنا غنحولوا المقر من الدار البيضاء للمدينه المحمديه، دونك هاد البي في غادي ندي نسجلو في اداره الضرائب ديال المحمديه. اشنو هما الوثائق اللي غندي مع هاد البي في؟ كما قلنا غنديرو 5 ولا 6 نسخ، غندي معاه القانون الاساسي ولا لي ستاتيو الاولين ديال التاسيس ديال الشركه، نسخه عاديه غندفعها مع هاد البي في هادو وغنحطهم للتسجيل. التسجيل كيكون ب 200 درهم 200 درهم ديال رسوم التسجيل زائد رسوم التمبر. رسوم التمبر كتكون 20 درهم الورقه. دونك كنسجل هاد العقد ديال هاد البي في ديال لاسومبلي جينيرال اكستراوردينير ياك. عقد كراء كنسجلوه في المحمديه في العنوان الجديد لان المحل كاين في المحمديه. عقد كراء كنت هو كندير في 5 و 6 نسخ كنسجلو. الا كانت فيه المده غير محدده كيتسجل 200 درهم، الا كانت فيه المده محدده كاين حساب اخر اللي كدير اداره الضرائب اللي كتكلف به. دونك كما قلنا عقد كراء مسجل، بي في مسجل، لي ستاتيو روفوندو او القانون الاساسي اللي كيولي ميزاجور يعني محين. هذا القانون الاساسي كيتسجل حتى هو ب 200 درهم.
كيتحط في العنوان الجديد. يعني في هذه الحاله غنبقاو ديما نقولوا من كازا المحمديه، دونك اوتوماتيكمون غتسجلوا في المحمديه. دونك انا وجدت هاد الامور هادي بثلاثه، حطيتهم في اداره التسجيل، سجلت المسائل ديالي كامله، ردوا لي اداره الضرائب كتحتفظ بنسخه وكترد لك الباقي، حطيت لهم 5 غيردوا لي 4. دونك كنحتفظ هاد 4 ديال النسخ. كاين واحد المطبوع من وراء، ملي كناخذ هادو كاملين كنسجلهم كيكونوا عندي. دابا كندوز للمطبوع اخر. مطبوع اخر شنو هو؟ هو اشعار بتحويل المقر. انا غنوريكم الموديل ديالو. هذا راه غتقدروا تحملوه من هذا من لو سيت ديال دي جي، راه غادي تلقاوه اللي هو هذا. غنوريه لكم. وهذا ديكلاراسيون دو ترونسفير دو سياج سوسيال. المطبوع هو هذا. دونك دايرين لي ا ديبوزي دون 30 jours qui suivent la date du transfert auprès de l'inspecteur des impôts de lieu du nouveau domicile fiscal. يعني كتحطو في لو سياج جديد. يعني عندك 30 يوم من وراء التاريخ ديال البي في باش تحطو في العنوان الجديد ديال الشركه اللي غيولي. دونك في اللوكا هادي هو المحمديه. دونك هو هذا. كنعمر لي كوردوني هنا ساهلين كيف ما عندي. كندير لا دات دو ترونسفير هنا. يعني هنا عندي 18/10 مثلا، عندي 30 يوم، يعني 17/11/2019 خصني نحطو في اداره الضرائب. دونك هذا كان امبريمي، كنصاوبو كان امبريمي، كنكاشيه هنا ونسيني فيه الكاشي ديال الشركه. وهذا لاكيجي دو ريسيبسيون. دونك كنحطو، كنديرو فيه كاد ريزيرفي على الموزه، كيدير لي الكاشي هنا ديال اداره الضرائب كردوه ليا. ياك حد هنا الامور مزيانه. كنمشي دابا ملي كناخد هذا تا هو كنحطو، كنمشي ندير دوموند ديال سي اي بي، دوموند دو سيرتيفيكات دانسكريبسيون على باتونت. دونك هذه هي اول مرحله من وراء لونسترومون ديال لي بي في. دونك هذا كندير فيه دوموند داتيستاسيون دانسكريبسيون بروفيسيونيل. كاين اللي كندير لي كوردوني، لو ليو داكتيفيتي، لو دوميسيل فيسكال، لاكتيفيتي. هنا ما كنديرش دات ديبي داكتيفيتي لان ما عنديش. لما كتعدي دات ديبي داكتيفيتي ما نديرهاش. النيميرو ار سي بلا ما نديرو، لانه غنحولوه يعني المقر الجديد. دوك غيولي عندنا رقم جديد ديال ار سي. دوك ما غندير والو هنا. غندير اوبجي لا دوموند اوتر. اوتر هنا ترونسفير دو سياج. ما لقيتش هنا، ولكن هنا غندير ترونسفير دو سياج. دونك اش كنحط مع هاد لا دوموند هادي؟ كنحط معها اون كوبي بروسي فيربال دو ترونسفير راه ديجا عندي، اون كوبي دو كونطرا دو باي ليغاليزي. هما دو شوز اللي كنحطهم هنا. ها هي ترونسفير دو سياج دوميسيل فيسكال. دونك ان بي في، اون كوبي دو بروسي فيربال، اون كوبي دو كونطرا دو باي ليغاليزي. كنحط هاد الجوج هادو وكنتفعل لو دوسي بور لانسكريبسيون، بور لا نوفيل انسكريبسيون على باتونت. هنا في هاد الحاله هادي ديال لو دوسي ديال لانسكريبسيون، لاتيستاسيون دانسكريبسيون على تاكس بروفيسيونيل، هما كيشيروا هنا غير جوج امور، ولكن انت ضروري انك لان انسكريبسيون جديده وغتكون من كازا المحمديه ضروري تدفع الدوسي ديالك الاولاني. يعني كوبي ستاتيو الاول وستاتيو الثاني ميزاجور كونطرا دو باي، لا كارت ناسيونال ديال جيرون، هادي سيرتيفيكا نيجاتيف حتى هي تحطها، الكونطرا دو باي بيان سور، شهاده المحافظه، شهاده الملكيه اللي كتحط من المحافظه. هادو كلهم امور كتحط مع هاد لا دوموند. كيف ما فحال غتحط دوموند جديده ديال لا باتونت. لحد هنا امور واضحه. ملي كيعطوك لا سي بي، كيعطوك لا دوموند، كيعطوك لا باتونت جديده، ديك الساعه كدوز للمرحله الثالثه اللي هي ديال المحكمه التجاريه. هنا غنمشي لواحد الامر. ملي كدير لو ترونسفير من مدينه لمدينه كيطرح واحد الاشكال. ملي كتكون في نفس المدينه ما عندكش مشكل، كتمشي للمحكمه التجاريه تابع ليها انت وكتحط طلب ديال ترونسفير. كاين واحد الموديل اللي كتعمرو كتليغاليزي، كتجواني مع الكوبي ديال لي بي في ولي ستاتيو فوندو، كونطرا دو باي، لي كارت، كل الامور كذا كتكون عندك انت موجوده لان في نفس المدينه
حولتي لو سياج كتجيستيفي غير نوفو سياج. اما لو دوسي انيسيال راه ديجا محطوط في ملي درتي تاسيس ديال الشركه. يعني المحكمه التجاريه عندها المسائل ديالك انت الاوليه. نهار درتي تسجيل في المحكمه التجاريه راه عندها، وكيبقى عندك نفس الرقم ديال سجل تجاري، لكن انت كتبدل. دونك كتحط كوبي دو بي في ديبو ليغال، واحد الموديل ديبو ليغال، كتحط واحد 3 ديال ديكلاراسيون دو موديفيكاسيون ديال الار سي، وكتحط الجوستيفيكاتيف ديال دي كونطرا دو باي كيما قلنا، والستاتيو فوندو وشهاده الملكيه. هادو هما كتحطهم بور ترانسفير ديال لو سياج. في هاد الحاله ما كتكونوا كما قلنا من مدينه لمدينه. ملي كتحول لمدينه اخرى كتولي امور اخرى. شنو هي الامور الاخرى؟ انك تبدا بليماتريكولاسيون ديال الشركه ديالك في المقر الجديد ولا في المدينه الجديده. بحال في لوكا ديالنا حنا كنبداو بالمحمديه، يعني اول حاجه كنديرو ليماتريكولاسيون في المحمديه. دونك هنا كتمشي كتعمر هاد الموديل هذا اللي هو ديال ليماتريكولاسيون اللي معروف. كتعمر الاسم ديال الشركه هي هادي. النيميرو ديال الماتريكولاسيون ما كديروش لانه يعطيك نمره جديده. كتعمر هنا لي كوردون ديال لا سوسيتي. هاد الموديل راه معروف، هاد الناس كيعرفوه كامل. كتعمر لي موديل ديال لا سوسيتي هنا، كديرو اون 3 اكزومبلير. 3 اكزومبلير اللي كتعمر من هذا كتعطيه لو جيرون إليغاليزي. ها هي هنا كاين ليغاليزاسيون ديالو، كيليغاليزي كيجيبهم لك بلي 3، وكتزيد عليهم لي دوكيومون سويفون. انا غنوريك لي دوكيومون مع هاد ديبو ليغال اللي ديجا هو كيتحط. ها هو ديبو ليغال ايماتريكولاسيون. هاد الموديل تا هو كتعمرو. هادشي هنا نيميرو د ار سي ما كنديروش لانه نمره جديده. ها هي تريبينال دو بروميير انستونس دو محمديه هي هادي. كنديرو هاد الموديل هذا فحال هكا كنعمروه وكندفعو معاه. دونك اون كوبي دي ستاتيو الاولانيين، اون كوبي سامبل. PV d'assemblée générale, soit un original et un copie, soit deux originaux. على حسب كاين كل المحكمه واش كطلب. كاين اللي كتقبل ان تاخذ معاك اون كوبي سيرتيفيي، وكاين اللي كيقول دوز اوريجينو. كتزيد الكونطرا دو باي نفس الاشكال، هو جوج اوريجينال وحده كوبي وحده سيرتيفيي، وحده اوريجينال وحده كوبي سيرتيفيي. كدير لاتيستاسيون ديال لا تاكس بروفيسيونيل هنا اوريجينال، وحده ان كوبي هنا ضروري الاوريجينال. يعني اون فوا تاخذ نتا السيرتيفيكا ديال لاباطون، دير واحد دو كوبي و 3 سيرتيفي خليهم عندك، ولكن الاصليه كتمشي للمحكمه التجاريه. ديكلاراسيون دي ماتريكولاسيون 3 اللي هما شنا قبيله، دونك 3 اوريجينو. ستاتيو فوندو ها هو كتاخدو من هنايا، دونك واحد، وكتاخد واحد كوبي سيرتيفي كونفورم. هنا موديل جي. كيفاش هاد الموديل جي؟ موديل جي ملي كدير ديكلاراسيون ديال موديفيكاسيون اللي هي كتبدا بها هي الاولى، كتبدا بديكلاراسيون موديفيكاسيون هي الاولى في كازا اللي كما قلنا هي هادي. وهذا الموديل هذا اللي كنعمرو، كدير هاد الديكلاراسيون موديفيكاسيون هي هادي، كتليكاليزيه، كتحطو في المحكمه ديال كازا. المحكمه ديال كازا اش كتحط معاه؟ كتحط معاه ديبو ليغال. ها هو الديبو ليغال غادي ياسو هو هذا. كتحط مع هاد لي دوكيومون ديكلاراسيون دو موديفيكاسيون ار سي و ديكلاراسيون دي ماتريكولاسيون ار سي. هذا الديبو الثاني. الديبو الاول هو هذا، كنعتذر. الديبو الاول هو الديبو ليغال وهذا. دونك كتحط ديكلاراسيون دو موديفيكاسيون و ديكلاراسيون دي ماتريكولاسيون. نعاود نشير هاد القضيه هادي. دونك كما قلنا باش نعاود نصح لكم المعلومه، اول حاجه كنبداو بالديكلاراسيون ديال الموديفيكاسيون في كازا. ديكلاراسيون موديفيكاسيون كتدفع معاها لو بي في ديال الترانسفير، الستاتيو الاولاني، ستاتيو ريفوندو، لي 3 امبريمي ديال الموديفيكاسيون اللي كنت شرت لكم ليهم قبل، كتحط او ديبو ليغال. دونك كتحط هاد 3 دوكيومون ياك، كتسنى لو ترانسفير يتيكزيكوتا او نيفو ديال المحكمه التجاريه. يعني المحكمه التجاريه كتاخد واحد شويه الوقت، واحد يومين 3 ايام باش كيديروا لك الميزاجور.
ديال لو دوسي ديالك. اون فوا كدير نتا ميزاجور كطلب موديل جي هو اللي شرت ليه هنايا، هو اللي قلت هنا موديل جي فين هو، نرجع لكم هنا نوريه لكم اللي هو هذا. دونك انت كطلب موديل جي في كازا، اون فوا كدير الموديل في كازا كطلب موديل جي كتاخدو كتمشي للمحمديه باش دير الماتريكولاسيون. ملي كتمشي للمحمديه ديال الماتريكولاسيون كيطلبوا لك هذا الموديل 7 يكون فيه لو ترونسفير، يكون فيه بان الشركه تحولات من كازا للمحمديه. اون فوا كتكون فيها الامور كتزيد هاد لي ستاتيو كيما قلنا لو بي في كونطرا البال ريستاسيون ديكلاراسيون دو ماتريكولاسيون ستاتيو فوندي موديل 7 كتدفع هادو المحكمه التجاريه ديال المحمديه كيعطيوك ان نوفو نيميرو. نوفو نيميرو كيقيدوه نورمالمون هنايا، هنا كيقيدوك نوفو نيميرو كيولي عندك ان نوفو نيميرو، يعني لو نيميرو اللي كان عندك سور كازا ما كيبقاش ني بلي فالابل، ما يبقاش خدام، كيولي عندك رقم اخر في الجديد في المحمديه، رقم جديد في المحمديه اللي هو هذا. اوتوماتيكمون ملي انت كتكمل هاد البروسيدور ديال المحمديه كتعاود ترجع لكازا. علاش كترجع لكازا؟ كترجع لكازا باش تعاود دير لهم عاوتاني واحد ديبو اللي هو هذا، ديبو ليغال اخر ديال بحال كتقول لا كونكلوزيون ولا كتكمل المسطره، كتكمل المسطره ديال بانهم يضربوا لا غادياسيون ديال الرقم القديم. كدير هاد لو ديبو ليغال اللي كتدفع معاه 3 ديكلاراسيون دو موديفيكاسيون اللي وريتكم قبيله، زائد ديكلاراسيون ديال ماتريكولاسيون ديال ار سي، هذا ديال المحمديه، هذا كوبي سامبل ديال لي ماتريكولاسيون ديال المحمديه اللي هي هذه اللي غيردوها لك، اللي هي هذه كدير منها 3 كيردوا لك منها وحده ياك. دونك اوتوماتيكمون كتجي لهنا نمشي هذا الموديل، دونك هذا كدير اون كوبي سيرتيفي وكنتحطها هنا، هادو كتعاود تصاوب مع ديكلاراسيون دو موديفيكاسيون ار سي 3 وهما هادو هما ديال الموديف. هما هادو كدير فيهم هنا لو ترانسفير سويت او ترانسفير رادياسيون سويت او ترانسفير، هنا رادياسيون سويت او ترانسفير. دونك اوتوماتيكمون هادو كدير منهم 3 كيردوا لك وحده، هنا كتكون كملتي العمليه. نعاود نذكركم بسرعه، ربما نكون انا حيدت شي ديتاي، ولكن كما قلنا اول حاجه كتمشي لا غادياسيون ديال لونسيان ادريس هي الاولى لا غادياسيون. اون فوا كتاخذ لا غادياسيون كتطلب موديل جي اكtualisé، موديل جي جديد تكون فيه لو ترانسفير. هذاك موديل جي كتاخذو كتمشي دير لانسكريبسيون جديده في المحمديه. لانسكريبسيون جديده كدير الدوكيمون كلهم لانهم هما ما عندهم حتى شي حاجه كيازون جديده، كدير الدوكيمون كاملين كيعطوك ديكلاراسيون دي ماتريكولاسيون. ديك الديكلاراسيون دي ماتريكولاسيون كدير فيها اون كوبي سيرتيفيي وكتعاود ترجع لكازا كتعطيهم داك الكوبي سيرتيفيي ديال هذيك لي ماتريكولاسيون زائد ديبو ليغال اللي عطيتكم دابا زائد الديكلاراسيون دو موديفيكاسيون. عاد كيعطيوك كياتيستيو لك كيردوا لك الديكلاراسيون دو موديفيكاسيون بانك انت كملتي لا بروسيدور ديال لا غادياسيون. دونك اوتوماتيكومون الرقم القديم اللي كاين في كازا كيتحيد، كيولي عندكم رقم جديد اللي كاين هو في المحمديه، في هذه الحاله اللي كاين هو في المحمديه. دونك كنظن انه ممكن نعاود نقول لكم المسطره الاولى ديال التسجيل ديال التحرير ديال البي في ولي ستاتيو فوندو والكونطرا دواي. المسطره الثانيه ديال المحكمه التجاريه او نيفو ديال كازا والمحمديه في الحاله ديالنا حنا. المسطره الثالثه ملي كتكمل هاد المسطره كامله كيبقى لك النشر بجريده بجورنال دانونس ليغال. جورنال دانونس ليغال هو هذا كدير بوبليسيتي، ها هي بوبليسيتي ترانسفير. دونك كنقولوا لا سوسيتي ها انت لي زاسومبلي جينيرال اكستراوردينير اون دات دو 21 اكتوبر 2 ديسمبر. هنا لاج دو بي في ان في البي في الاولاني نسيت باش ندير واحد لارتيكل اللي ديال لابروباسيون دي نوفو ستاتيو. دونك نتوما الا قدرتوا في البي في الاولاني انكم ديروا لابروباسيون دي ستاتيو، انا نسيتها ما درتش لارتيكل. نورمالمون ماشي اوبليغاتوار، غير هو السي اللي بغى يدير هاد المسطره هادي كانت عنده واحد الاجراء اللي غيديروا مع واحد الاداره ديال في وزاره الصحه. دونك طلبوا لي هاد الارتيكل انه يكون مونسيوني. دونك نتوما ممكن ديروه ممكن ما ديروش، مادام كتجوانيو لي ستاتيو نوفو ستاتيو مع البي في ما كاينش اشكال. مادام كتجوانيهم ولي ستاتيو كتليغاليزهم دونك انت راه كتاتيستي بانك اوتوماتيكمون راك قابل لهداك الشيء اللي كاين لي نوفو ستاتيو. دونك كنقولوا لي زاسومبلي ها هما
كنقولوا شنو هما لي ديسيزيون اللي تخادو. ها هو الترانسفير على لادريس سويفونت. هذه ليكستونسيون قلنا ما هضروش عليها. دونك هذه كنقولوا ها هي لادوبسيون et l'approbation des statuts de la société. La modification des articles 2 و 4. 2 ديال لوبجي اللي هو هنا قلنا ما نهضروش عليه حتى من بعد غنديرو حصه بوحدها. و 4 هو ديال لو سياج سوسيال. وكنقولوا بان لو ديبو ليغال a été effectué au gré du tribunal de première instance de Mohammedia le 28 sur le numéro et la société est matriculée sur le numéro 24715. دونك هذا هو لانونس اللي كنديرو. لانونس ممكن ديروه في جورنال عادي ما كيفوتش 150 درهم 200 درهم لانونس. اوتوماتيكمون ملي كديروا هاد لانونس كتكونوا المسطره ديال التحويل كتكونوا كملتوها. هنا نشير لكم حد عطيتكم كاع لي دوني، نعطيكم حتى هاد الدوني ديال لو بي في ديال لابروباسيون كيما قلنا باش تشوفوا الموديل شنو فيه، ما كتكون فيه شي حاجه. وهذا بي في لابروباسيون دي كونط. دونك نكونوا ميم شوز في لي ديسيزيون كنقولوا لادوبسيون لابروباسيون دي ستاتut. دونك كنقولوا هنايا comme conséquence des résolutions adoptées par l'Assemblée générale extraordinaire du 21 اللي كانت فيه le transfert, l'Assemblée décide d'approuver le nouveau statut de la société Midi-Qualsa dont le texte est annexe au présent procès verbal. Donc هذه la seule résolution اللي كتكون. هذا تا هو كياخذ نفس المجرى، كتليكاليزيه وكدير دير لونسترومون وكتجوانيه مع لي دوسي. نتوما يا من الافضل ما تعرفش الوقت شنو غتجيب، من الافضل هاد الارتيكل هذا تزيدوه، هذا ديال لابروباسيون ديال لو نوفو ستاتي، من الافضل تزيدوا في لي ريزولوسيون في البي في واحد ما ديروش جوج. انا كما قلت لكم السيد كان وقع لي اشكال مع واحد الاداره في واحد الوزاره معينه، دونك اوتوماتيكمون طلب لي هاد البي في عاود زدتو ليه من بعد. كتشوفوا راه انه الاول في 21/10 والاخر كان في ديسمبر. دونك اوتوماتيكمون ملي كتكملوا هاد المسطره ديال لو ترانسفير كتكونوا كملتوا المسطره ديال تحويل الشركه والمقر ديال الشركه من مدينه لمدينه. وتا انا كنكون كملت معكم هاد الحصه ديال اليوم ان شاء الله. غدا ان شاء الله نتلاقاو باش نديرو حصه اخرى جيده ان شاء الله. ونتمنى انكم تكونوا استفدتوا وكان الدرس شيق. واللي احتاج شي حاجه في لا دوكيومونطاسيون ولا ما فهمش شي حاجه يراسلني، راه عنده الجيميل، كاين جيميل ديالي راجني، ولا يدير كومونتير، خلي كومونتير وان شاء الله نحاول انا نجاوب على هذه الكومونتير ان شاء الله. ونتلاقاو في حصه مقبله ان شاء الله. مع السلامه.